كيكة الباونتي من أبن الكيكات اللي لازم تجربوها، حضرتها لكم على طريقتي، تجي من أروع ما يكون. أول حاجة نحضر الكيكة اللي نحتاج فيها البيض، السكر و la vanille. نخفقهم مليح بال batteur حتى نتحصل على قوام كثيف. من بعد نزيد الحليب والزيت والمواد الجافة اللي هما فرينة، خميرة وكاكاو بني. نخفق كامل المكونات مع بعض بال batteur، وكي نتحصل على القوام هذا رايحة نحطه في ال moule بعد ما دهنته بالزبده وحطيت عليه papier cuisson. ندخلو يطيب على درجه 180. بعد ما نخرجو نشربو بقهوه حليب ونخليه جانبا، ونحضر كريمة الباونتي اللي نحتاج فيها noix de coco، شوكولا بيضاء، فرينه، حليب بودره، زبدة والسكر. نزيد لهم الحليب، من بعد نخلطهم بارد في بارد ونحطهم على النار حتى يعقدوا. من بعد نصبهم مباشرة فوق الكيكه وندخلو الفريجيدار حتى يبرد مليح. من بعد نزيد عليه طبقه من الغاناش ونزينوه ب noix de coco. هذه الوصفة بزاف بنينه، ننصحكم تجربوها وتستمتعوا بها.